الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. خلاص يا جماعة، رفعنا التكييف وركبنا المواسير بتاعته، وصلنا الكهرباء وكملنا شحنة الفريون. بعد ما عالجنا التهريب، كان هنا في تهوية في التنسيم في أواكر النحاس اللي ربط قبل كده. بعد ما ربط تقريبا حرك الماسورة، لما حركها الشفة اتحركت، فلابد انها تهرب. سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم.